شمس الربيع تبعث أشعتها على هذا الجزء من الأطلس المتوسط حتى عم الدفء المكان، وبدأ الثلج في الذوبان، فانسابت المياه شلالات وينابيع ووديان. استيقظت كل الأحياء من سباتها وغادرت مخابئها وهمت بالخروج بعدما شلها القر وأخفتها البرودة والثلوج. وخلعت البراري ثوب الثلج القارس الموحش لتستبدله برداء الخضرة والأمل المنعش. هنا حيث اختلط ثغاء القطاع بجمال الربيع وزوال الصقيع، وامتزجت زقزقات الأطيار بخرير الجداول والأنهار، هب البط يرعى حالما بفراخه تدب حواليه. والحيوانات الأخرى بصغارها تركض أمامها، والحشرات بالدفء والحب والتكاثر. إنها فترة الحب والحلم والأمل بمنتزه خنفر الوطني. الإنسان منهمك يزيح الثلج عن الطرقات ويأمل الوصول إلى الحقول والمنتزهات ليجني الثمار ويتفيأ ظلال الأشجار، ويحلم، يحلم بالنبتة التي دفن أمها في الأرض، بالحياة، بالانبعاث، ويتوق لجمال الروضة والحديقة، لعودة الحيوانات، لانتعاش المنتزه وتخليف الأجمة والنباتات.